لا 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 لا. هاي يا بنت، تعي لعندي خدي هاي البسكويتة. شوكولاتة. كلي بشهية. شو عم بصير فيني؟ نجحت الخطة، هاي المرة ما راح تهربي مني، بدي اكلك، انتي لذيذة يا بنت. هاي مو اختي بقلب الشنطة وين عم ياخذها للشرير، خليني اروح انقذها بسرعة. صديقي اليوم على العشاء في اكل شهي جدا، لحم مشوي. شوي شوي لا تطلعي صوت، خلينا نهرب. وين رحتي يا بنت؟ هربتي مني، اليوم كنت بدي اكلك، وينك يا بنت؟ وينك يا لحمة؟